بلش تصوير. اهلا وسهلا بكم قناة اسطنبول بالعربي بالحلة الجديدة. اليوم موضوعنا عن قصة مسلسل اليمين اللي عبر 280 حلقة الى الان. 3 اجزاء من معاناة، من حزن، من فرح الى اخره. شنو قصتها الاساسية المختصرة؟ راح نشارك وياكم قصتها الاساسية المختصرة. اتمنى الحلقة تكون تشويقية، تابعوا ويانا الى اخر الفيديو. يلا نبدأ. قبل ما نبدأ الفيديو احب اذكركم انه تسوون لايك واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. اليوم وياكم بسلسلة كلش حلوة نبديها ان شاء الله، سلسلة قصص المسلسلات التركية. نبدأ بأول قصة اللي هي قصة مسلسل اليمين أو القسم. تابعوا ويانا. مسلسل القسم أو مسلسل اليمين بدأ بسنة 2019، كان يعرض بشكل يوميا ما عدا السبت والأحد. ترجمته هواية قنوات يعني على الانترنت، من ضمنها قناتنا اسطنبول بالعربي. 99 حلقة من الجزء الثاني تقدرون تشوفوها على التليجرام، موجود الرابط في التعليق المثبت أو صندوق الوصف. قصة المسلسل بشكل مختصر شنو هي؟ يعني قصة المسلسل اللي صار فوق 280 حلقة إلى الآن يعرض، المغزى مالتها شنو هو؟ هل المغزى من عنده شيء سلبي أو شيء إيجابي؟ المسلسل القسم لاقى إقبال من الجمهور العربي أو الجمهور الغير تركي بشكل قوي جدا، خصوصا من الجمهور العربي كان يتابعوه يعني على قناتنا احنا. في 99 حلقة كانت المشاهدات عبرت 10 مليون تقريبا على 99 حلقة. أتذكر يعني إقبال كبير جدا على المسلسل. بسبب الحضورات على القناة والهاية تم إلغاء أو ترجمة هذا الشيء، لأنه صارت معارضة للقناة مالت الأساسية، وقصة طويلة ما نريد نذكرها. المهم، مسلسل اليمين شنو بدايته؟ على مود شنو بلش؟ قصة المسلسل بشكل مختصر خلي نبلش انه الممثلين الادوار الاساسية اللي هي لعبته جوبيرك واوزجا، الاثنين الثانيات اللي هي يامور اللي هي اذربيجانية، عمه جوكبيرك اللي امير يجسد شخصية امير، اوزجا اللي هي ريحان، وامير. خلي نستخدم اسماء اللي مستخدمة بالمسلسل يكون أفضل على مود نثبت إلى نهاية الفيديو. أمير وريحان وحكمة أبو أمير. حكمة أبو أمير بسبب مرضه اللي ربي يعافينا من كل هذا المرض الخبيث السرطان. ابنه كان طايش بهذيك الفترة، يعني شاب وعنده ثروة وشون متمسك بالشركات وأموال. يعني شوف احنا الناس او الشباب الطايشة من تكون عندهم فلوس او يكون عندهم اثرياء ما يعرفون شي يسوون، ما يتحملون المسؤولية بشكل مختصر. حكمة والد امير راد يحسن من حياة امير بسبب موت اخته بالتبني اللي هي ام ريحان. راح على قرية ايرزروم، قرية بعيدة على اسطنبول، جاب ريحان الفلاحة القروية اللي هم يقولون عنها، وخلاها تتزوج من ابن الأمير، زوج من ابن حكمة أمير عفوا. بهذه الفترة الكل تعارض على هذا الشيء بسبب انه فلاحة تتزوج شخص غني ثري متعلم. ماكو قياس، ماكو عدل بالموضوع. احنا يقولون من الطبقة الراقية يسموه هذا الشيء. والدة أمير اللي هي جافيدان رفضت هذا الشيء، رفضت الزواج بشكل قطعي. ابني
ياخذ بنية فلاحة؟ مستحيل. قطعت هذا الشيء، رفضت هذا الشيء رفض تام. بعد ما رفضت سوت محاربة. المهم حكمت بهذا الأثناء خلاها تتزوج أمير غصبا ما على أمير وأمه. بالجزء الأول هذا الحكي تزوجته. قصة اسم القسم أو العهد، ليش سموه اسم هذا المسلسل هيجي؟ قسمت ريحان على نفسها انه تصون الامانه، تصون مرض خالها اللي هو المرض الخبيث السرطان، عافانا الله واياكم، وتحافظ على هذا الزواج، ما تريد تخيب ظن خالها اللي بالتبني بزواجها من ابنه امير. اول يوم ما قبل انه امير يلمس ريحان، اول يوم زواج ظل يسوي مشاكل بسبب جافيدان اللي هي امه، تتعرض لهم، تسوي لهم، تخلق لهم جو من المشاكل. استمرت بالمشاكل جافيدان والحيل مالتها. شلون نقول احنا، العمة ما ترضى على الجنة، ما يحبون الطبقة الراقية، الطبقة الفلاحة او يعني الطبقة الادنى من عندهم. هنا التوازن بالمجتمع يعني شيء شلون نقول صعب. الطبقة الراقية ما تتقبل الطبقة الأقل من عندها، لازم طبقة راقية تتزوج طبقة راقية، طبقة فلاحة تتزوج طبقة فلاحة. فهذا الشيء أثر على جافيدان. شون مثلا ابني زوجته تكون فلاحة؟ حاربت. بالبداية كانت زوجته على أساس جيمرا، اللي تتذكرون متابعين مسلسل اليمين يتذكرون هذا الشيء. بس بعدين انه تزوج ريحان، جيمرا ظلت ترتكب الأفعال هي وأمه على مود يطلق أو ينفصل أمير من ريحان. هواية مرت بحلقات تكرار فلاش باك، يعني إعادة للمسلسل أو تطويل للمسلسل بغرض أنه حب المتابعين إله، فشون نقول يعني يستمرون بالمشاهدة مالته. خاصة فترة كورونا استمروا فلاش باك يعني الحلقة هي ربما 10 دقائق والبقية كلها إعادات للجزء الأول أو الجزء الثاني. نرجع لموضوعنا، أنه حكمة خلاها الريحان تتزوج ابنه أمير. استمرت هاي المعاناة فترة طويلة. بعدين حكمة تمرض بشكل قوي جدا، يعني والد أمير، فاضطر أنه ينام سريريا. جافيدان استغلت هذا الوضع، وبسبب ضعف حكمة ما يقدر انه يسوي لها شيء او يقدر يشوف عمايلها الخبيثة، استمرت بالكيد، استمرت بالافعال، استمرت بالمحاربة لريحان وامير. امير وريحان كل ما لهم يحاربون. ريحان تثبت الامير انه هي صادقة القلب، انه هي مو جاية على طمع. هو امير اصلا كان على شنو؟ عباله انه تزوجته على مود الثروة مالته، على مود انه هو غني، على مود انه هو من عائلة معروفة في اسطنبول. كل هذا الشيء بمرور الزمن تغير عند امير وتفكير امير. قدرت ريحان تثبت وجودها وتقول له اني حقيقة اني اجيت وتزوجتك على مود خاضي بأمر من عنده، ما أريد أكسر أمره. تزوجتك أنا مو على مود مصلحة، مو على مود أنت غني. اكتشف أمير هذا الشيء يوم بعد يوم. اكتشف أمير أنه ريحان طيبة القلب، ريحان وحدة يعني بنية زينة. ريحان اكتشفت أنه بأمير هو مو شخص جشع أو حاب للمال كلش، بعد ما أنه عاملته بشكل صحيح واستمرت بالمعاملة مالته. بفترة أنه أعلن حبه ريحان أمير، فجاب لها، ربما تتذكرون أنتوا أحباب مسلسل اليمين، هي تمنت أنه تصير ثلج أو تمطر الدنيا ثلج وهو الدنيا صيف، فراح جاب كادر على مود أنه شنو تمطر الدنيا ثلج، سوى لها مفاجأة. كان كلش المنظر حلو. الأغنية كانت أول أغنية إلها، والأغنية مالته حيل حلوة، موجودة على قناتنا على التليجرام، تقدرون تشوفوها. من حلقة 186 صار الاجتماع مال
أمير وريحان. حقق أمير حلم ريحان إنه تمطر ثلج وهم إيد بإيد يتركون هموم الحياة على جنب. بهذاك المشهد قال أمير فد جمل حيل حلوة: في وقت من الأوقات هنالك نجمة صغيرة لامعة في السماء، تلك النجمة مختلفة عن باقي النجمات، لا يهم حجمها الصغير، كانت تنثر الضوء بقدرتها، تحول الليل للنهار، لقد وقفت كثيرا من أجل تحويل الظلام إلى النور. باقي الكلمات في الحلقة 186 تقدرون تشوفوها. الحلقة نار جدا، تقدرون تشوفوها على الروابط الموجودة في التعليق المثبت في التليجرام بدون إعلانات ولا أي شيء، يعني أبدا مو ترويج لنفسنا. ذاك الوقت زاد حب أمير الريحان بشكل كبير جدا. كل ما الأمير إنه يساعد أو يخلي ريحان إنه تكون سعيدة. أول شيء سوالها الحفلة وعلى الجسر مال بسفور إذا تتذكرون، وخلى اليرعات، يعني هي تحب ريحان اليرعات كلش هواية، فجاب لها اليرعات الملونة اللي تعطي الضوء، وبعدين جابها على مكان كلش عالي وخلفها جسر البسفور. من هناك بلشت المفرقعات خلفهم واحتفلوا أول احتفال. ثاني احتفال صار في المنزل من خلى جاب لها الثلج أو حقق لها حلمها أنه تنزل الدنيا ثلج، بسبب أنه كان الدنيا صيف أو يعني بين الصيف والشتاء ماكو ثلج بهذاك الوقت. جاب لها كادر يقطون مرحلة الشتاء، أنه يجيبون مثلا تخلي الدنيا تمطر ثلج وهي سوالف. بعدين كان حلمها أنه تكمل دراستها بشكل من الأشكال، خلاها أنه تسجل بالجامعة. هاي بأخير الحلقات تسجل بالجامعة بدون أنه ما تعرف أنه هو ساعدها. بعدين اكتشفت يعني أحداث حيل مشوقة حلوة. أخير شيء اكتشفت أنه هي حامل من أمير. هذا الخبر خلى أمير يطير من الفرحة، خلى أمير راح يصير أب، خلى أمير يتحمل مسؤولية أكثر من المسؤولية هاي. فأمير كلش انسعد، خلى العالم أنه أني مرتي حامل، فظل يتجول بالشارع يقول له مرتي حامل، أنا راح أصير أب. فهذا الشيء كلش فرح أمير، فرح ريحان تقول له أنت مجنون. أجواء حيل حلوة أنه شخص يصير أب لأول مرة بعد ما كان طايش بحياته. تعدلت حياة أمير بفضل رب العالمين ثم فضل ريحان، لأنه ريحان طيبة قلبها استحملت على كل المشاكل اللي سوتها جافيدان، سوتها جيمرا، سوتها العائلة مال أمير، وخاصة أنه هم ما يريدوها، فاستحملت على هذا الشيء. فيقول له الصبر كنز، بعد الصبر سعادة. من هذا المنبر نوصيكم بالصبر. الصبر جميل، الصبر مفتاح الفرج، وإحنا أكيد وياكم صابرين على أنه نوصل القناة مالتنا 1,000,000 مشترك بجهودكم إن شاء الله، وتكون أول قناة عربية تنشر محتوى أكثر من لغة بالعالم، عن المسلسلات، عن كل شيء بتركيا، ونكبر ونصير أكبر عائلة على اليوتيوب. لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ولايك للفيديو تحفيزا انه نسوي فيديوهات اخرى عن هاي السلسلة. واخبرونا بالتعليقات اي مسلسل تحبون انه نتكلم عن قصته بشكل مختصر. السلسلة كلش كبيرة واسماء من المسلسلات رهيبة والترند مالتها كلش عالي. ننتظر آراءكم بالتعليقات، ولا تنسون تفعلون الجرس على مود يوصلكم كل جديد. أمير بعد ما فرح أنه صار أب، جافيدان خلت الريحان أخت. هي صحيح هي بالحقيقة أنه يعني نقول إنه الريحان كان إلها أخت اسمها كلثوم،
كلثوم ضاعت من كانت صغيرة كلش بإرزرم، محافظة إرزرم. بعد سنوات هواية طلعت كلثوم إلى العيان، جابتها بخطة من خطط جافيدان. طلعت كلثوم بخطة يعني ماكرة كلش. بعد سنوات من الاختفاء خلتها يصدقون انه هي اخت ريحان. اول شيء خلتها انه تلتقي بيها، بعدين خلت ريحان انه اني كلثوم اختي الضايعة، فصار اكو شك بالموضوع. خلى امير يسوي تحليل DNA الكلثوم والريحان على مود تطابق الأجنسة. إذا كانت تطابق الأجنسة يعني إنهم أخوان. بهذا الموضوع بهاي الأثناء سمع الخبر منه، كانت مراقبة للوضع جافيدان أم أمير. جافيدان استغلت هذا الوضع وراحت على مركز التحليلات، رشتهم بفلوس على مود يغيرون النتيجة مال التحليل. غيروا نتيجة التحليل وخلوه من سلبي إلى إيجابي، إنه متطابق. بعد ما عرفوا بهذا الشيء، أنا ليش أخلي أختي تلم إنه كلثوم كانت عزكم الله تلم، مو انتقاصا من هذا الشيء، لا والله، وكنا بشر الحمد لله والشكر، بس إنه تلم النفايات وتبيعهن على مود تاكل لقمة العيش مالتها. أنا ليش أخلي مثلا أخويا أو أختي بهذا الموقف؟ أنت احسبها على نفسك، مثلا تخلي أخوك الضايع من زمان هذا الموقف، وأنت ربي إنه ربنا فتحها عليك من رزقه، يعني أنت بعائلة غنية تقدر تجيبه وياك يعيش أو يتحسن حاله، يعني إذا ممكن يكمل تعليم يتعلم، هواي شغلات انه يقدر يحسن من حياته، يكون الى مستقبل من ماكو مستقبل الى بهاي الشغلة. نرجع ونعيد، مو انتقاصا والله من هاي الشغلة، كل الشغلات لها الاحترام والتقدير، بس انه نقول انه الطبقة الراقية والطبقة المتوسطة والطبقة الفقيرة كلنا فقراء الى الله، بس هي هاي الحياة. انه الناس اللي تجمع النفايات على مود تبيعها تلاقي صعوبة بالحياة، تلاقي صعوبة بالمستقبل مالتها. بهذا الأثناء راح أمير وريحان على مود يقنعون كلثوم إنه تيجي تعيش وياهم بنفس البيت. كلثوم هي شخصية مجهولة جابتها جافيدان مثل ما قلنا، يعني بمرور الزمن شيء إنه الطبقة المتدنية يكون هناك عصابات، هناك سلب، خطف، هي متعرضة إلى ابتزاز من أحد الناس، متداينة وما مرجعت لهم فلوس، خلت أمير يرجع لهم الفلوس، فتعرضوا لحياة ريحان، فرادوا يقتلوها. المهم هواية سرد من الأحداث صار على مود يطولون مسلسل. فبهذا الأثناء ريحان وكلثوم شلون على مود يندمجون مع بعض، أكو شغلات أو علامات ريحان تعرفها بأختها، من ضمنها الوحمة اللي كانت موجودة بالعنق، ومن ضمنها أيضا قبل ما تنام تغني لها أغنية معروفة بإهزوجات التركية، مثل احنا نقول قبل ما تنام يا حمام يا حمام، أو من هذا القبيل. خلت هذا الشيء جافيدان عند كلثوم كل مرة، يعني كلثوم شلون نقول احنا هي من الطبقة الفقيرة، فشلون تحاول تمثل، كل ما تمثل ربما تفشل بموضوع، ربما توقع بموضوع معين. المهم أمير اكتشف انه هي مو اخت ريحان بسبب انه سوالها تحليل DNA بدون تعلم ريحان بهذا الشيء. رد ريحان على تصرف أمير كان كلش غضبت على هذا الشيء، ما حبت هذا الشيء من قبل أمير انه يسويه، لانه هي شلون نقول متأكدة انه هي اختها. كلثوم استغلت هذا الوضع، تاخذ فلوس من جافيدان، تاخذ فلوس من ريحان، انطوها كارت للبنك انه تقدر تصرف من عنده. صارت اكو مشاحنات من قبل، فخرج
زوج صديقها بالمحلة مالتها اللي كانت قاعدة بيها، انه يمكن تتذكرون قصة الطفل حسن من جابوه، فجابوا ابوه كان مسجون بسبب امه، خلوه عند امير وريحان. كانت اول مشاعر انه كيف يربون الطفل امير وريحان، شافوا شنو يعني طفل شلون نربيه، بكاء الطفل، يعني حنين ريحان، وشون شاف امير تعلق ريحان بحسن. من هذا الشيء انه يعني قال انه ليش ما احنا نصير اب وام. المهم تعرفون القصة الى النهاية. زوج مريم ام حسن يعني احنا نقول، طلع من السجن، اجى على بيت مال عائلة امير، هددهم بالقتل. وين طفلي وين طفلي؟ فكانت ماخذته امه، يعني سلمته كلثوم الى امه. فهواية احداث صارت بهذا الموقف. بعدين اكو شغلات، يعني هذا الولد ويا عصابات كان مشتغل، فانه كلثوم سوولها فخ تجي هي وريحان على بيت قبل ما تموت كلثوم. باثناء موتها قالت له اني اريد اعترف لك انه اني مو اختك. بعدين انه هي كانت مسجله كلثوم في فلاش حقيقه جافيدان، وخبتها بمكان معين، خبتها بقلاده، وطت القلاده ريحان ما فتحت القلاده او ما اكتشفت انه هي داخلها يعني فلاش تسجيل. راحت القلاده وخبتها بالغابه، يعني على اساس انه تدفن ذكرى كلثوم بعد ما اكتشفت انه هي مو اختها. ما اكتشفوا حقيقة جافيدان تعذبت من قبل جيمرا بأشد التعذيبات، خلتها بمستودع مال كيمياء. فيقول له شلون انقلب السحر على الساحر. جافيدان كانت تريد توقع ريحان بهذا المأزق، انه تخليها بهذا المصنع مال كيمياء، هي وطلاز سوت خطة. منو سمع كان جيمرا مخبلة نقول، كانت موجودة عند طلاز وفكرت بكل شيء وسوت التخطيطات. حبست جافيدان لهناك تقريبا اسبوع، فانه جافيدان اكلتها الفار وتعذبت هواي. المهم باخير حلقة من الموسم الثاني 245 تم انتهاء مشاهد ريحان بالمسلسل. ليش ما حد يعرف الى الان؟ يعني هواية أسئلة راودتنا، تقول مثلا إنه ريحان خلص دورها بالمسلسل، الكاتبة قررت إنه تعطي مربية بدلا من دور ريحان، أو ريحان خلص إنه خلص دورها بالمسلسل، ما عادت تريد تمثل بمسلسل اليمين، رادت إنه تمثل بمسلسل ثاني. علاقة أمير وريحان بالحقيقة علاقة حب صحيحة صارت، يعني جوك بيرك وأوزجا وجوك بيرك يعني صاروا حبايب، يعني نقول أحباب، وواحد يحب الثاني، وربما نشوف إنه راح يتزوجون عما قريب، يعني كلها مفاجآت. فتابعوا ويانا ننقل لكم أحدث الشغلات إن شاء الله على المستوى الفني بتركيا، وهالشغلات كلهن أحداث رهيبة جدا. يحتفلون هواية على الستوري مالتهم على الانستغرام، جوك بيرك وأوز جياز عيد ميلادهم، وهذاك اليوم كانوا على البحر. هواية أحداث صارت وياهم بالحقيقة. هل إنه المسلسل خلى علاقة أوزجا اللي هي ريحان وأمير اللي هو جوك بيرك بعد المسلسل تتطور انه يصيرون احباب بالحقيقة؟ نشوف آراءكم بالتعليقات. يعني هل هذا الشيء يصير صحيح؟ مثلا انت او انتي تمثلون ويا شخص معين، فهاي القصة قصة حب، يعني بالبداية هواية خناقات صارت بالمسلسل، وراها مشاكل وصرت نفرات بين الناس بسبب انه هذا يعادي هذا وهذا يعادي هذا، وراها بالحقيقة تصير علاقة حب بيناتكم. هل ممكن هذا الشيء يصير بالدول العربية؟ نشوف آراءكم أيضا بالتعليقات. إلى هنا ننهي قصة مسلسل اليمين. موسم الثالث إلى الآن
لم نشاهده مع الأسف بسبب التكرار المستمر، فقط وجود جوكبيرك بالقصة اللي تعودنا عليها أنه ريحان وجوكبيرك أبطال مسلسل اليمين. إذا انفصل واحد عن الثاني إذن ينهز قيمة المسلسل. وربما تقولون أوكي يعني أوزجا ما كانت ناس ما تحب أوزجا، فقط تحب جوكبيرك يعني اللي هو أمير. شخصية جوكبيرك أحبوها العرب، أوزجا إلها عشاق عند العرب هواية. فنستقبل آراءكم أيضا، أنت أو أنتي من عشاق جوكبيرك أو من عشاق أوزجا اللي هي ريحان، جوكبيرك اللي هو أمير. بالمناسبة أيضا كان يعني صار المسلسل ينعرض مو بشكل يومي، صار ينعرض يومين بالأسبوع اللي هو السبت والأحد، يجي أخبار اجتنا. المهم بالنهاية نحب نذكركم إنه تشتركون بالقناة مالتنا، تلاقون كل مواقع التواصل الاجتماعي مالتنا بالرابط أسفل الفيديو بصندوق الوصف أو بالتعليق المثبت. بمناسبة هذا الشيء السيتو الجديد مالتنا اللي راح يصير ويانا إن شاء الله، عدلنا الإنارات وعدلنا المايك، عدلنا الأضواء وعدلنا هواي شغلات. إن شاء الله راح نطلع فيديوهات تعجبكم وتنال رضاكم بكل اللغات. نحبكم هواي، نشكركم على حسن الإصغاء. وياكم خطاب عمر بالتقديم من قناة اسطنبول بالعربي. بيكم نكبر ونستمر. في أمان الله.